صباح الورد، شايفين القمر ده؟ طعم وشكل ملهمش حل. كيكة الكوكيز بالنوتيلا وكريمة الفستق هنعملها في خطوة واحدة، هشة وبتدوب دوب في البق تنافسي بيها أكبر المحلات. المقادير هقول عليها بالجرام وبالكوباية وبالمعلقة، وهكتبها لكم في صندوق الوصف. والأهم من ده كله، في معلومة مهمة جدا جدا في التسوية لازم تعرفيها. ما تنسوش تحط لايك للفيديو وتكتبوا تعليق حلو كده البسبوسة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. أول حاجة نحضرها صينية مقاس 24، لازم تكون أصغر من الصينية الأساسية اللي هنعمل فيها الكوكيز، ونديها دهنة بسيطة جدا من الزيت، ونفرد في قلبها كيسة. الزيت ده فايدته إن يمسك معايا الكيسة عشان الحشوة ما تتحركش في قلب الصينية. في الوقت ده هجيب ربع كوباية من كريمة الفستق وربع كوباية من كريمة شوكولاتة سما، هسيحهم على بخار مائي. لكن بالنسبة لشوكولاتة سما هي مش هتسيح قوي معاكي، حطي عليها حوالي معلقتين زيت هتلاقيها ساحت معاكي. وفضيتهم في قلب الصينية بالشكل ده وهديهم هزة بسيطة، وبعد كده هخبطها خبطتين عشان لو في أي فقاعات هوا تخرج منها. في الوقت ده هحطها في الفريزر لمدة نص ساعة أو ساعة لحد ما تجمد معانا. معايا كوباية من الزبدة إلا معلقة كبيرة بما يعادل 220 جرام. زبدة بتكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، بما يعادل ربع كيلو اللي هو 250 جرام إلا معلقة كبيرة. هديله تقليبة كده في الأول، وبعد كده هزود عليها كوباية إلا ربع من السكر بما يعادل 180 جرام، ولو بالمعلقة 9 معالق كبيرة. لو عندك سكر بني خلي نص المقدار سكر أبيض ونص المقدار سكر بني. نديهم تقليبة حلوة كده لحد السكر والزبدة ما يختلطوا ببعض. هضيف عليهم 2 بيضة بدرجة حرارة الغرفة وكيسين من الفانيليا بما يعادل 4 جرام. البيض ما يكونش خارج من التلاجة عشان الزبدة ما تتكتلش معانا. نقلبهم بالمضرب اليدوي لحد البيض ما يختفي معانا. هتحسي ان الخليط عامل زي الحبيبات، ده بيكون عادي. كده تمام. هنضيف معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج صودا اللي هو البيكربونات، ممسوحة مش مليانة، وعليهم رشة ملح صغيرة. نديهم تقليبة كده، ونيجي لكمية الدقيق اللي معايا 320 جرام من الدقيق بما يعادل 3 كوبايات إلا ربع، ولو بالمعلقة 19 معلقة كبيرة اللي هي معلقة الأكل اللي بناكل بيها. بس هضيف الدقيق بالتدريج لحد العجينة ما تتلم معانا. عجينة الكوكيز بتكون طرية وبيكون فيها تلزيقة، هي ما بتكونش عجينة ماسكة نفسها. احنا هنستخدم المعلقة في تقليبها، مش هنستخدم ايدينا خالص. بس ما تبالغيش في التقليب، يدوب الدقيق يختفي معاكي. في الوقت ده هزود عليها ربع كوباية من شوكولات شيبس، ونديها تقليبة كده. ولو حابة تحطي قطع شوكولاتة بدل شوكولات شيبس مفيش مشكلة. بعد ما اديناها تقليبة هسويها في الطبق كده، واعمل خط في النص كده على العجينة عشان يكونوا النصين قد بعض، ما يكونش نص أزيد من نص. في معلومة مهمة هنا وتكاية مهمة جدا لازم تعرفيها في طريقة التسوية ونوع الصينية اللي هتستخدميها. لو لسه مكملة معايا الفيديو للآخر حط لايك للفيديو وتكتبي تعليق حلو كده البسبوسة. جبت صينية مقاس 26 اللي هي بتتفتح، اللي لونها أسمر اللي انتوا شايفينه ده. حطيت في القلب ورق زبدة، وبعد كده قفلتها كويس ودهنتها دهنة حلوة قوي من الزبدة. جبت النص الأولاني من العجينة وحطيته في الصينية وهديله فردة بالمعلقة، المعلقة اللي بناكل بيها أو أي معلقة. المهم إنك تفردي العجينة حلوة قوي وتكون كلها متساوية، ما يكونش جنب عالي وجنب واطي. بالنسبة للصينية، لو استخدمت الصينية الألمونيا سواها بيختلف عن الصينية اللي لونها أسمر. نكمل الصينية الأول وبعد كده هكمل باقي الكلام. طلعت الشوكولاتة من الفريزر وخرجتها من الكيسة وبدأت إن أنا أحطها في قلب الصينية بالشكل ده. بس أهم حاجة علمي الصينية عشان تعرفي تفرقي بين النوتيلا وبين كريمة الفستق. وجبت النص التاني من العجينة وحطيته على الوش وبدأت إن أنا أفردها بالشكل ده. لازم تساوي السطح كويس جدا، ولو في أي بواقي من العجين على الصينية هاتي منديل وامسحيها عشان يكون شكل الصينية حلو.
هنجيب معلقة كده من الشوكليت شيبس وحطها على الوش، ولو حابة تحطي قطع شوكولاتة مفيش مشكلة، حابة تسيبيها سادة عادي يا قلبي. نخش بقى على طريقة التسوية زي ما قلت لكم. أول حاجة بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا وبتظبطيه على درجة حرارة 180 زي أي كيك بالظبط. مدة التسوية بترجع لنوع الصينية. ازاي يا بسبوسة؟ الصينية اللي انتوا شايفينها السمرة دي لو حطيتيها على الشبكة على طول هتاخد معاكي 25 دقيقة بالظبط، لا تقل عن كده ولا تزيد عن كده. لكن لو حطيتيها على صينية ألمونيا بالشكل ده هتاخد معاكي حوالي 35 دقيقة، ولو حطاها في صينية ألمونيا برضك هتاخد معاكي 35 دقيقة. فخلي بالك من التكاية دي. طب يا بسبوسة افرضي أنا حطيتها بالشكل ده على الصينية الألمونيا وطلعتها ولقيت الأرضية كلها عجين، ما تقلقيش يا قلبي، خديها ولعي الفرن تاني وسخنيه كويس جدا ودخليها وظبطي درجة الحرارة على 180 بس من غير الصينية الألمونيا، وتسيبيها لمدة 10 دقايق بس هتستوي من تحت وتكون زي العسل. أهم حاجة في أي وصفة بنعملها التكات والتفاصيل والمعلومات تخلي بالكم منها. الكيكة بعد ما خرّجتها واخدة اللون الدهبي بسم الله ما شاء الله، هي لسه سخنة معايا بصراحة، أنا قطّعتها وقُلت أورّيكم والشوكولاتة سايحة من جوّه، وبسم الله ما شاء الله شايفين الشوكولاتة سايحة إزاي؟ لو حابة تزيّني الوش ممكن تحطّي صوص شوكولاتة أو صوص نوتيلا، هي بصراحة مقرمشة من برّه وطرية حلوة كده من جوّه دايبة دوب في البُق. شايفين القمر ده والعسل ده؟ كأنِّك شارياها من المحل جاهزة بالضبط، هي بتتباع بالشكل ده. ولو حابة تاكليها سادة هي في كلتا الحالتين طعمها زي العسل. حاجة كده بصراحة وهم أنا مهما ما اتكلم مش هقدر أوصف جمالها. وجيبي كريمة الفستق بعد ما الكيكة بردت معايا، أنا وريتكم الكيكة وهي سخنة والكيكة وهي باردة وبسم الله ما شاء الله. وشايفين الأرضية واخدة اللون الدهبي، أنا هوريها لكم دلوقتي. بس بعد ما ناكل حتة كده من كريمة الفستق الاتنين إن كانت النوتيلا أو كريمة الفستق الاتنين طعمهم أحلى من بعض، حاجة كده وهم ومن الآخر. زي ما انتوا شايفين الأرضية واخدة اللون الذهبي ومن فوق واخدة اللون الذهبي، يعني مقرمشة وطرية في نفس الوقت. أتمنى يكون عجبكم الفيديو النهاردة ويكون خفيف على قلبكم واستفدتوا من معلومة التسوية. نكتب تعليق حلو كده البسبوسة ونحط لايك للفيديو ونشيره مع حبايبنا واصحابنا، ونشترك في القناة لو لسه جديد على القناة، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. دمتم في حفظ الله ورعايته. هنقول على مقاديرنا تاني. معايا 320 جرام من الدقيق بما يعادل 3 كوبايات إلا ربع، ولو بالمعلقة 19 معلقة كبيرة. 220 جرام من الزبدة يعني ربع كيلو إلا معلقة كبيرة. 180 جرام من السكر يعني كوباية إلا ربع بما يعادل 9 معالق كبار. و2 بيضة بدرجة حرارة الغرفة، وكيسين من الفانيليا 4 جرام، ومعلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج صودا اللي هو كربونات الصوديوم، وربع كوباية من الشوكليت شيبس. وهنستخدم صينية مقاس 26 وصينية مقاس 24، و3 معالق من كريمة الفستق و3 معالق من النوتيلا.